لا إله إلا الله العظيم الحليم. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله رب العرش العظيم. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض رب العرش العظيم. يا الله أصبحت لك ضيفا وضيف الله لا يضام. أحسنت في الله ظني أن تذهب الغم عني. يا عالم السر مني لا تكشف الستر عني. يا مولى الموالي ادفع الفقر عني. يا كافي يا مغني يا فتاح يا رزاق. اللهم اجعل خير عمري آخره وخير عمري خواتمه وخير أيامي يوم ألقى وأنت راض عني. اللهم اجعل حبك أحب إلي من نفسي وأهلي ومالي وولدي ومن الماء البارد على الظمأ. اللهم متعني بسمعي وبصري وقوتي ما أحييتني وانصرني على من ظلمني وخذ منه بثأري. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. لا إله إلا الله الحليم الكريم. سبحان الله سبحان الله رب العرش العظيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم إني أسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والعصمة من كل ذنب والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم. لا تدع لي ذنبا إلا غفرته ولا همّا إلا فرجته ولا حاجة هي لك رضا إلا قضيتها. يا قاضي الحاجات يا قاضي الحاجات يا سامع الدعوات يا غافر الذلات يا مرسل البركات يا خير الرازقين يا خير الرازقين. اللهم أعوذ بكلماتك التامة ومن كل شيطان وهامة ومن كل عين لامة. اللهم أجرني في مصيبتي واخلفني خيرا منها. سبحانك يا الله سبحانك يا الله سبحانك يا الله سبحانك يا الله وبحمدك عدد خلقك ورضاء نفسك وزينة عرشك ومداد كلماتك. اللهم بارك لنا في ثمرنا وبارك لنا في مدينتنا وبارك لنا صاعنا ومدننا. اللهم إنا نستعينك ونستهديك يا الله ونستغفرك ونتوب إليك يا الله ونؤمن بك ونتوكل عليك ونثني عليك الخير كله. نشكرك ولا نكفرك ونخلع ونترك من يفجرك. اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نسعى ونحفد نرجو.
نرجو رحمتك يا الله, ونخشى عذابك يا الله, إن عذابك الجد بالكفار ملحق. اللهم اهدنا في من هديت, وعافنا في من عافيت, وتولنا في من توليت, وبارك لنا فيما أعطيت, وقنا شر ما قضيت, فإنك تقضي ولا يقضى عليك, وإنه لا يذل من واليت, ولا يعز من عاديت. تباركت ربنا وتعاليت, فلك الحمد على ما قضيت, نستغفرك ونتوب إليك. اللهم إني أسألك بنور وجه الله العظيم الذي ملأ أركان عرش الله العظيم, وقامت به عوالم الله العظيم, أن تصلي على مولانا محمد ذي القدر العظيم, وعلى آل نبي الله العظيم, بقدر عظمة ذات الله العظيم, في كل لمحة ونفس عدد ما في علم الله العظيم, صلاة دائمة بدوام الله العظيم, تعظيما لحقك يا مولانا يا محمد يا ذا الخلق العظيم. وسلم عليه وعلى آله مثل ذلك, واجمع بيني وبينه كما جمعت بين الروح والنفس ظاهرا وباطنا ويقظة ومناما. واجعله يا رب, واجعله يا رب روحا لذاتي من جميع الوجوه في الدنيا قبل الآخرة يا عظيم. اللهم صلي صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقطع به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتيم, ويستسقى الغمام بوجهه الكريم, وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. اللهم أنت الأبدي القديم الأول, وعلى فضلك العظيم وجودك المعول, وهذا عام جديد قد أقبل نسألك العصمة فيه من الشيطان وجنوده, والعون على هذه النفس الأمارة بالسوء, والاشتغال بما يقربني إليك زلفى يا ذا الجلال والإكرام. اللهم إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان, أن آمنوا بربكم فآمنا. اللهم فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. اللهم وسعت كل شيء رحمة وعلما, فاغفر للذين تابوا واتبعوا سبيلك وقهم عذاب جهنم. اللهم وادخلهم جنات عدن التي وعدتهم, ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم, إنك أنت العزيز الحكيم. اللهم آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. اللهم آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا, وهب لنا من لدنك رحمة, إنك أنت الوهاب.
اللهم هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. اللهم اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا. ربنا إنك أنت الرؤوف الرحيم. اللهم عليك توكلنا وإليك نبنا وإليك المصير. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا إنك تعلم ما نخفي وما نعلن وما يخفى على الله من شيء في الأرض ولا في السماء. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا. أنت مولانا انصرنا على القوم الكافرين. اللهم افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. اللهم إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار. اللهم لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين. اللهم اكشف عنا العذاب إنا مؤمنون. اللهم لا تجعلنا مع القوم الظالمين. اللهم افرغ علينا صبرا وتوفنا مسلمين. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. اللهم باسمك العظيم توكلنا عليك ولا حول ولا قوة لنا إلا بك يا أرحم الراحمين. اللهم ردنا بما قضيت لنا وعافنا فيمن أبقيت لنا حتى لا نحب تعجيل ما أخرت ولا تأخير ما عجلت يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وافتح لنا أبواب رحمتك. اللهم إنا نعوذ بك من الخبث والخبائث. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وافتح لنا أبواب فضلك. اللهم كما حسنت خلقنا حسن خلقنا يا رب العالمين. اللهم رضاك والجنة. اللهم رضاك والجنة. اللهم رضاك والجنة. اللهم نلقاك وأنت راض عنا يا أكرم الأكرمين يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نحمدك أن جعلت لنا الماء عذبا فراتا برحمتك ولم تجعله ملحا أجاجا بذنوبنا يا رب الأراضين والسماوات. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطاع. أعوذ بك من شر ما صنعت. أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي ذنوبي
فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. اللهم وأسألك بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو أنزلته في كتابك أو علمته أحدا من خلقك أو استأثرت به في علم الغيب، عندك أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلبي ونور بصري وجلاء حزني وذهاب همي وغمي. اللهم يا ذا المن ولا يمن عليه، يا ذا الجلال والإكرام، يا ذا الطول والإنعام، لا إله إلا أنت، ظهر اللاجي وجار المستجيرين وأمان الخائفين. اللهم إن كنت كتبتنا أشقياء أو محرومين أو مطرودين أو مقترا علينا في الرزق، فامحو اللهم بفضلك شقاوتنا وحرماننا وطردنا وتقطير أرزاقنا، واكتبنا عندك في أم الكتاب سعداء مرزوقين موفقين بالخيرات، فإنك قلت وقولك الحق في كتابك المنزل على لسان نبيك المرسل. يمحو الله ما يشاء ويثبت عنده أم الكتاب. إلهنا يا متجلي بالتجلي العظيم، في دعائنا هذا اكشف عنا من البلاء ما نعلم وما لا نعلم وما أنت به أعلم، إنك أنت الأعز الأكرم. اللهم أشهد أن لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك، وأشهد أن محمدا عبدك ورسولك. اللهم اجعلني من التوابين، واجعلني من الصالحين، واجعلني من المتطهرين. اللهم إني أعوذ بك أن أضل أو أضل أو أزل أو أزل أو أظلم أو أظلم أو أجهل أو يجهل علي. اللهم إني أستخيرك بعلمك وأستقدرك بقدرتك وأسألك من فضلك العظيم، فإنك تقدر ولا أقدر وتعلم ولا أعلم، وأنت يا رب علام الغيوب. اللهم بارك لي في ديني وإيماني ومعاشي ورزقي وأمري عاجله وآجله، ويسر لي كل أموري، وبارك لي يا أكرم الأكرمين. اللهم هذا إقبال ليلك وإدبار نهارك وأصوات دعاتك، فاغفر لنا. اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن، وأعوذ بك من العجز والكسل، وأعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال. لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك، لك الملك ولك الحمد، تحيي وتميت، بيدك الخير، إنك على كل شيء قدير. اللهم أجرني من النار بفضلك وكرمك يا عزيز يا غفار. اللهم أعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. يا الله يا الله يا الله. اللهم إني أعوذ بك من وعثاء السفر وكآبة المنظر وسوء المنقلب في المال والأهل
يا ربنا يا إلهنا تائبون تائبون عابدون ربنا حامدون. اللهم إني أسألك في سفر والتقوى ومن العمل ما ترضى. اللهم هون علينا سفرنا هذا واطوي عنا بعده. اللهم أنت الصاحب في السفر والخليفة في الأهل. اللهم خبأت نفسي في خزائن بسم الله، أقفالها ثقتي بالله، مفاتيحها لا قوة إلا بالله. أدافع بك اللهم عن نفسي ما أطيق وما لا أطيق، لا طاقة لمخلوق مع قدرة الخالق. حسبنا أنت يا رب ونعم الوكيل، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه، إن الله لا يخلف الميعاد. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء، وتعز من تشاء وتذل من تشاء، بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل، وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي، وترزق من تشاء بغير حساب. رب هب لي من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء. ربنا آمنا بما أنزل واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا، وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته، وما للظالمين من أنصار. ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا، وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. يا الله يا الله يا الله يا الله، نجنا برحمتك من القوم الكافرين. رب فلا تجعلني من القوم الظالمين. رب أعوذ بك من همزات الشياطين، وأعوذ بك رب أن يحضرون. ربنا آمنا فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الراحمين. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما، إنها ساءت مستقرا ومقاما. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. رب هب لي حكما والحقني بالصالحين، واجعل لي لسانا صدق في الآخرين، واجعلني من ورثة جنة النعيم، ولا تخزني
وجوه يوم يبعثون يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم رب نجني وأهلي مما يعملون رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضى أدخلني برحمتك في عبادك الصالحين رب إني ظلمت نفسي فاغفر لي يا رب رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير رب انصرني على القوم المفسدين فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويحيي الأرض بعد موتها وكذلك تخرجون اللهم اجعلني من عبادك وعياذك وجوارك وأمانك وحزبك وحرزك وكنفك من شر كل شيطان وسلطان وإنس وجان وباغ وحاسد وسبع وحية وعقرب ومن شر كل دابة أنت آخذ بناصيتها إن ربي على صراط مستقيم حسبي الرب من المرغوبين حسبي الخالق من المخلوقين حسبي الرازق من المرزوقين حسبي الساتر من المستورين حسبي الناصر من المنصورين حسبي القاهر من المقهورين حسبي الذي هو حسبي حسبي من لم يزل حسبي حسبي الله ونعم الوكيل اللهم اقذف في قلبي رجاءك واقطع رجائي عمن سواك اللهم اقذف في قلبي رجاءك واقطع رجائي عمن سواك حتى لا أرجو أحدا غيرك اللهم وما ضعفت عنه قوتي وقصر عنه عملي ولم تبلغه مسألتي ولم تنتهي إليه رغبتي ولم يجري على لسان أحد من الأولين والآخرين من اليقين فخصني به يا رب العالمين اللهم ارحمني بالقرآن واجعله لي إماما ونورا وهدى ورحمة اللهم ذكرني منه ما نسيت وعلمني منه ما جهلت وارزقني تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله لي حجة يا رب العالمين اللهم اصلح لي ديني الذي هو عصمة أمري وأصلح لي دنياي التي فيها معاشي وأصلح لي آخرتي التي فيها معادي واجعل الحياة زيادة لي في كل خير واجعل الموت راحة لي من كل شر اللهم إني أسألك عيشة هنية وميتة سوية ومردا غير مخزي ولا فاضح اللهم إني أسألك خير المسألة وخير الدعاء وخير النجاح وخير العلم وخير العمل وخير الثواب وخير الحياة وخير الممات وثبتني وثقل موازيني وحقق إيماني وارفع درجاتي وتقبل صلاتي يا الله يا الله يا الله.
واغفر خطيئاتي وأسألك العلا وأسألك العلا من الجنة اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها يا الله يا الله يا الله, يا الله.